Ben, c'est bon. Alors, قال باش نزيد دي فوريه ترانسفورميرت في A اللي هي S de T moins T0 ومن بعد قال لي petit b اللي هي S de F moins F0. داكور. دونك انا نحب نخرج واش هي الفوريه ترانسفورميت نتاع هذه. داكور. وشنو هذه العكس بالعكس نتاعها كي يبدا واحده فيغ شيبت. واش هي هذه اس دو تي موان تي زيرو مش يبدا فيغ شيبت؟ لا لا اس اي فونكسيون مانيش فيها شكون فهمت. نحسبوها اكس. باه نبداو بالكال الاول. باه عندي قاعده تقول ديريكت كي يبدا عندي فونكسيون اف دو تي موان تي زيرو راهو في الفريكفنس برايش نتاعها باش تكون لي كروس اف دو اوميغا دو اف معناها موان يوت اوميغا تي زيرو. ديجا هذا يجون على الكيسيون نتاعنا هاي بالضبط كيما هذه دونك هاي الريبونس. طبعا نحب نوريك كيفاش جات الريبونس هذه. اكس دو تي موان تي زيرو هي شكوني في الحقيقه مش اكس دو تي جيفالتت ميت ديراك دو تي موان تي زيرو. على خاطر احنا قلنا كي نعملوا هكايا لازم ناخذوا هذايا نحطوه في وسط اللوطه غادي معنا في وسط تي اللي تعطينا هذه. باهي تو احنا الفالتونغ في نحبوا نعملوا هذه نهزوها لهوني باش الفالتونغ في الفريكفنس بيغاج تولي فوا كهو مش 1 sur 2 بي. العكس كي جيت هنا كي جيت فوا تولي 1 sur 2 بي فالتونغ. فهمت؟ تفهم؟ باه توا الفونكسيون هذه شكوني دونك تولي اكس دو اوميغا وعندي قاعده تقول كي يبدا عندي ديراك دو تي موان تي زيرو هي اكسبوننسيال. لا باش تولي اكسبوننسيال دو شنو باش نشوفها اكسبوننسيال دون لوجيكمون هي هذه موان يوت اوميغا تي زيرو. وفيت الحكايه باهي. توا نشوف الاكزرسيس نتاع بارتي الثانيه. توا العكس بالعكس كي يبدا عندي فيغ شيبت في الفريكفنس بيرايش شنو نعمل هنا كالعاده نعرف انا اللي هذه اف زيرو نستعمل عليها ندخل على دينامها بالديراك دو اف موان اف زيرو على خاطر الوسطاني هذايا يدخل في ذيك واضحه توا. باهي توا باغ كونطخ على خاطر عندنا هنا ديراك تولي فوا وتضرب 1 sur 2 بي. علاش نضرب في 1 sur 2 بي؟ لا انا عشان عندي شو جي دو تي فوا شو كيفاش جي دو تي فوا اف دو تي باش تعطيني جي دو اف ديراك اف دو اف جيفالت يا رب فوا 1 sur 2 بي. فوالا. وتوا واش نعمل؟ صهير زيد ال 1 sur 2 بي. نحط هنا 1 sur 2 بي. لا نحط 2 بي. 2 بي هي تحط 2 بي خاطر باش ترجع العكس. باهي دونك هنا بيجيني هذا واضحه الحكايه ديريكت. هيا عاد اس دو تي توا بقالي خلنا نحيك هذه بقالي الديراك ولا نحطو هكا ديراك دو اف موان اف زيرو اللي هو شنو في السايت. باهي نشوف التابلو ديراك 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 مفهميش عفص نتاع كيما هكايا معناها ديراك باش نبدلو ديريكت ملقيتهاش كي منلقاهاش شي يصير كي منلقاهاش
نحلها بشوية بشوية. مش معنى نحلها بشوية بشوية، نستعمل القاعدة الأولانية بالكل ستاندار، اللي هي ايش تقولي كي يبدا عندك كي تحب على اف دو تي نورمال، راك باش تعمل 1 sur 2 pi l'intégrale من البوان انفيني بلوس لانفيني تاع الفونكسيون هذيك اف دو اوميغا اللي هي الكبيره، هي هذه كيف كان تاعنا اف دو اوميغا، تضربها كي نسم مليح في الاكسبونونسيال يوت اوميغا تي دي اوميغا. داكوغ هذاك شنو باش نعملو احنا تو هنا. دونك احنا تو هنا باش ناخذو نحبو على ذي نسميوها باغ اكزومبل اف هذيك اف دو اوميغا. داكوغ ونحبو على اف دو تي معايا. دونك اف دو تي égale à 1 sur 2 pi l'intégrale من l'infini plus l'infini de direct de f moins f0 fois exponentielle de يوت اوميغا تي دي اوميغا. باهي alors توا شنو تعطيني كي عندي فونكسيون f de moins f0 fois x de f. ترى قولي ايش تعطيني هذه. x f moins f0. رد بالك ان هي فوا ماهيش ديراك، كان جيت ديراك راهي يصيح كلامك، اما توا هذيا فوا ماهيش ديراك ماهيش فالتونك. كان جي فوا فالتونك راه كلامك صحيح، هذيا فوا. بيستان معناتها في شك تعمل ديراك. لا شو ليش تعطيك شو تاخذ الفلوس تاعي نتاع هذا تقول اف موان اف زيرو ايكال زيرو وتخرج اف، دونك اف ايكال اف زيرو. اوكي معايا. وتجي تو الاف هذايا تعوضها بالاف زيرو، دونك هذايا باش كله باش يجيك f0 x f0 وتجي لك ما يمشيش يبقى تجي لك هنا. فهمت ايش معناه؟ معناه هنا ديراك دو اف موان اف زيرو فوا اكس دو اف زيرو. دونك هذايا ما عادش فونكسيون، هذايا سي اون كونستانت. دونك هذايا باش تولي كونستانت. اش معناه؟ دونك هذايا ايكالا 1 sur 2 pi l'intégrale de l'infini plus l'infini نتاع ديراك دو اف موان اف زيرو دو اكسبونونسيال هنا. دونك باش نحط اف دو بي اف، دونك هذايا نحط لها depuis f0 2 بي اف، هذايا 2 بي اف، دونك تولي 2 بي اف زيرو 2 بي اف زيرو فوا تي. داكوغ تخرج هذيك وبالطبيعة تقعد لي دي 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 شنو تو دي دي دو اف ولا دي دو اوميغا ميهمش، ولا يهم ولا ميهمش دي دو اوميغا، ولا كي بدل دي دو اوميغا دي دو اف يهم ولا ميهمش؟ يهم وي. دونك هذه الناحية 1 sur 2 بي هذيك نخليها دي اوميغا، تو خلينا نحط 1 sur 2 بي وكي نحط دي دو اف ناحية 1 sur 2 بي هذيك باش تنفصل لك. باهي هاو علاش. دونك نحط لك غادي هذين نفسخو. باهي فين ناخذ برشا بلاصة ولا خليها. باهي الوغ اش قلنا احنا؟ مش قلنا اوميغا ايكالا 2 بي اف؟ باهي وانا كي نحب توا على نحب نعمل على دي اوميغا. باهي دي اوميغا باش نحب دي اف. اوكي شوف شنو هي رابور ما بين دي اوميغا و دي اف اللي هنا نلقاوها 2 بي. داكوغ انا توا عندي دي اوميغا ونحب نعوضها دي اف، نحبش نحط دي اوميغا، نحب نحط دي اف. داكوغ دونك باش نحط دي اف هذايا باش ننزل الشيله الاخرى. دونك باش تولي دي اوميغا ايكال 2 بي دي اف. فهمت؟ وذاش بالضبط باش نعمل هنا. دونك انا هنا ما نحط دي اوميغا، نحط 2 بي دي اف. باهي تفهم؟ لا انا نحب نرد
اي يعني دي اوميجا انا. اي تعمل دي في سور دو بي. اش نعمل؟ فهمتك علاش تو باش نحي دو بي سي بون. باش نحي دو بي هذي واش نحي دو بي هذي. تبقى لي دي اف هكا هاو، فهمتي؟ نجم نعاود راني، ما يقول لي يفسر لي. فهمتك اما انت كاتبها بالغلط. يفسر لي، ما باش غير صلح لي مال. قادم كيف انت تحب تعمل دي في، كتبت دي في سور دو بي دي اف. عاود. احنا نحب نبدلو دي في بالدي اف. نحب نعاود اي. دونك لازمك تكتب دي في سور دو بي، مش دو بي دي اف. دي في سور نحب شنو نكتب دي اف سور دو بي. دي في سور دو بي. او انت كاتب دي في سور دو بي دي اف. وانت تحب نكتب دي في سور دو بي هكا. دي في سور دو بي هكا نكتب. اي ودي اف وين؟ مش هذيك تتحول لدي اف. نهز هذي تقصد لهنا. داكوغ، هاي تخميمك صحيح سيت. شو معناها هكا تقصد انت؟ نعم. فوالا هذيك باش تولي صحيت، هذيك باش تتنحى صحيت. هذيك علاش تتنحى معناها دي في هذيا وهذيا باش نجيبها هوني صحيت تولي دي اف. وتولي لي كيما هذي، اي خاطرها هذي هي هوني. اي باهي اوكي صحيح. اوكي بقى ما فهمت لي دي الكل، دونك باش نحيو خلاص القول باش نحيو هذايا تي وهذايا دي اف. باهي توا لازم تفهم، دونك كلهم كونستانت هذوك قالت لي باش تعمل فونكسيون كان هذيك. دونك اوترومون دي نعطيك ساعه كا جينيرال زاد نتاع هذيك تحب اللي هي اف تي l'intégrale de l'infini plus l'infini تاع ta fonction f de f exponentielle yacht de pi f t df. هذه الأولى، هذيك جينيرال نحكي لك. والثانية f de t انت تخدم بالفريكفنس بغاية تحط 1 sur 2 pi moins l'infini plus l'infini f de oméga yacht vt dv. اوكي باهي تعمل مكتبة دقيق. لا مع كاو فتحت سبورة. دقيق. باهي entre temps انا نفسخ. اوبس اوكي اوكي باهي. وشكون هو هذا الانتجرال هذا؟ شكون هو هذا؟ واحنا نعرف عندي كي يبدا عندي انتجرال باغ اكزومبل من موان لانفيني بلوس لانفيني تاع ديراك دو اف دي اف هو ايجال 1. باهي كي يبدا عندي الانتجرال موان لانفيني بلوس لانفيني تاع ديراك دو اف موان اف زيرو تاع دي اف هو ايجال 1. فهمتني اش معناها؟ معناها كي يبدا عندي فونكسيون يبدا ما يهمش ديراك وين عندي هنا باغ اكزومبل ديراك، وباش نعمل عليه انتجرال من موان لانفيني بلوس لانفيني انا مادام تعديت على ديراك مادام راه عندي الان هذاك. اوكي فهمت؟ باغ من موان لانفيني تعديت عليه. كان جيت باغ كونتر هذايا باغ اكزومبل تي زيرو ولا تي جي 3 وعندي ديراك في 5 لهنا ونحط نقصد نعمل انتجرال نتاع الفونكسيون نتاع ديراك هذايا بالخوز دي تي موان 3 من 5 لي بلوس لانفيني دي تي ايجال شنو؟
من 5 حتمشي للانفيني. شنو هو؟ شو قلت لك الانتجرال من 5 بلس لانفيني نتاع ديراك دو تي موان 3 نتاع هذه من 5 بلس لانفيني ما تعطيش على ديراك دونك زيرو. فهمت؟ باهي هذا كيف هذا بيسكو من موان انفيني بلس لانفيني دونك شو باش تعدي عليه ولا؟ كهو دونك شحط له 1 دونك ايكالا هذا ايكالا 1 دونك باش تخرج 1 دونك يبقى لي كاين كونستانت هذه اكسبونونسيال دو بي f0 2 t. اوكي كهو دونك توا تولي فصلت قبيله انت شنو كتبت؟ فهمت؟ ما هو اس عندنا نحب نحلو f0 ايكالا sf لحظة خلينا باش نبونص سي به قلنا جيفالتت ميت ديراك دو اف موان اف زيرو وقلنا هذه ندبروها على رواحنا. بون هي هكا لا قلنا هذيك اس دو تي وفوا وهنا عنا دو بي ونحب نلوجو هذا وهذا هو هذا. اما سير ما فماش عفصه نتاع ديراك دو اف موان اف زيرو. هاوكا اكتبها هذه ديريكت. نكتبو هذيك ديراك سيغ. كأنك حسبتها خاطرك. لا من بعد كيف مثلا تجيني في اكزرسيس نكتب طول اكسبونونسيال دو بي اف زيرو تي نحب نحسبها. ديراك دو اف موان اف زيرو هي اكسبونونسيال دو بي اف زيرو. كان جيت هنا عندك 3 تحط هنا 3. فهمت؟ دونك هذاك يتبدل. فهمت؟ ما عندنا قاعده دونك عندنا قاعدة اما شفت شو قسم ما قلتهاش لوجيك. ما انت قلت لي ما لقيتهاش. شنو حسبت انا؟ قاعده نحسبوا فيها خاطر قلت لي ما لقيتهاش. هاي ولا هي 1 sur 2 pi. sur 2 pi. لحظة اش قال لي هوني؟ سي بون هذيك ها في قطع قاعدة اش تقول؟ عندك 2 بي ديراك دو اوميغا موان اوميغا زيرو. باهي شنو باش تعطيك؟ تعطيك اكسبونونسيال يوت اوميغا دو تي. فهمت؟ اور احنا كي نحب اف موان اف زيرو اكسبونونسيال يوت 2 بي اف زيرو دو تي تنسى 2 بي غادي ها. هي ما قلنا خاطر فاست دي اف ودي في. بالضبط. شوف الكا هذايا كي ناخذ الكا نتاع اف ايكال زيرو دونك ديراك دو اف وحنا نعرفوها هذه ديجا معروفة ولا مش معروفة؟ ليه؟ اللي هي معروفة. معروف. كهو دونك لوجيك خاطر الاكسبونونسيال دو زيرو هي زائد 1 هذاك علاش. باهي هكا فهمنا هذايا.